الصحافة اللي ماشية للدار ديال الام ديال يسرى. الناس اللي باقي ما عارفينش شنو واقع ديال بصح، الواقعة اللي واقع ديال بصح الام ديال يسرى والاخت ديالها الصغيره، لان الراجل ديالها جرى عليها من الدار ديالها، لا هي ولا العائلة ديالها. وهي غادي تهضر دابا وغادي تسمعوا، هي تهضر معكم بالريفيه. السلام عليكم. أكازينو قرات خي نهار ايام اللي تجي قرات خيخ نيش نيش تنقاوي تغزار ايش تنقاقيم تسيت عزو مسخات كاد وحيج شما الدوار كي كي دار قرات خي يما قرات فاميليا ينو كلشي قرات خسان نسكو خسان انا نشتري بيتو غزار ايش تقاقيم عزو مسخات كاد جوج ما فوق الدوار كي كي دار عاد لوكاش طلبوا الحقوق ينو زعما عايشين الحقوق مو وايو الحقوق. دابا الخوت السيدة هذه اللي كتطلب من الجمعية ديال حقوق المراة والحقوق الطفل ان يشوفوا المستقبل ديال البنيته هذه، وهذا الشيء اللي دابا حاليا الحالة اللي فيها اللي الظاهرة هذه اللي واقفة اللي حتى شي واحد ما سيق لها الخبر. كلشي كيمشي مع الصحافة اللي كيمشيو للدار كيلقاو تما ديك مراته الاولانية كيجيبوها ان كيكتبوا عليها ان هي الام ديال الضحية ديال المرحومة ديال يسرى. هذيك راه ماشي ام ديالها. الله يجازيكم بخير. بالنسبة للسيدة النمه ديالها غادي تخلي لكم النمه ديالها في هذا الفيديو هذا. بغات جمعيات اللي غادي يتعاونوا معها ويجيبوا لها الحقوق.